استمديتما أزول جايدا غدو سميي أديون ميكير غماس الفيديوهات اللي غدا غيويخ فكرة إمديات ندوى ماكن غير اللي غيساول ونزور مقرن يلي ممتان نزور مقرن دزنا الرئيس محمد الحسن أجا حدا البنسير اللي فنيت نساول غير الفيديوهات اللي زرين غماس نتغوسيوين اللي دارن غلانين غون لينخ إلي نتغماس مايلي النوفا اللي غنمزي أرا غيتونا أرا سنسفليد غدار إماروت النغ دار يغماس نختا اللي يتميورت اللي الكوسيت غدار إماروت لجدود نغدي الوالدين الأخيرات نقوسات غيقا قبور إيقا غالي متنين أراس التنين كوني إسكرن أراس التنين استعربت السحور نطلبا وكان ما يدي السحر في اللغة العربية التوسخ إني غي إمغي سمغين تيد إن اللي تنغنو فاتيد سرسنتين اللي إمارو غمس نتغوسوين اللي يقولو تلاسين اللي تلسن نغض تغوسوين اللي يغتينين كاتن غواد غيديو طغواد يكشم الجنس يمدن نغض الجن يمدن نغض الجن وتنغوان يراس طلبان طايت نقيس نغوان غايلين يتنبدر غماس الفيديو هادي زرين وكان يري غاد ساولخ فغي اللي غيساول ومتانا هذا نزوراد مقرن ثمايا في سكيرن نغد السحور نغد الحروز نطلبها الحجابات اللي اسنتين استعراض وكان يوي غدا غار يعني من ناوت تمديازين نغد يعني من ناو يزلاين غل بعض انتو رارين اللي كل غيساول زون غيكا يري غاد جبد غا كيف نختم يوري المسألة غلا نتا شكون توريقت نغد تورارت اللي كلو دارسي زوارني زميم طغ 61 خسات اللي زوارني زميمنت كان لي غينات اللي كمتوالانو غوح واش تيدارمخ تقاتين اسمها استعرض قصيدة العيالات والرجال ختان مني غي تلكمتوالانو غوح واش تيدارمخ غير يرا يزمم سي محمد مستوي غمس ودليس واخا يجي في ليميت كاين الحال تالي هنا تلك بتولانو واش التدارو غينا يسول كيسي بالون فرانسيس تكون راه كيس كشمغاري غين غاسينا يدوباح مداري كين راسي السطول يدوما سما دامي قال حالي راه مراغ هاتي غيلا تلقى يدوماس مادامي قال الحال إرا مراغ اللي تسكرت مغارتي ستمريض يسطود تلقن البخورة تنداق تخربق نتقوين ناس نيجي نخرار تنداق نتغو مرقان واللي داري لاد واللي دارو لي غاتي نقول لي ساتي الزريق تيال غير الفيديو ني حتى أقول لي زوارني إنك صديقان يدوب أحنا داري كنسا راسي السوتو اللي دوي ماس مادامي قال الحال إرا مراغ تيلي دا منها تيلي تمدي الزرنين إناس وليني والنشان وليني والنشان غي فرصاد نقوز ونقارت التضر يزقارنا غساران طيا إناكيس مدنشان غي فرصاد نيمي كاتينيان كي الشيخ يسنطو الزوم تلاقي خيارن طيا دي إناكيس وليني بزيز نشاقنا السحر طيا دي إناكيس ولاني بزاف نورم الصبا في الحب ورنوفا واللي ريق نورم السحور كراد نسكري وري في اللاغي غاسن نورايي ديال الكمسي غاطليغ طيا دي الناقيس يغيد دا الحرز نطلبار كيختني الشيان نقاريك قشابات نوري لميان قوتنت
طيادين كيس نلقاو كلشي الحروز كلو تيكمسين. طيادين كيس إيقا الطلبات اللي دار كيلان الحلوف والله ردي الزوزيت راني يكرفايور. قلت ندارس تيلي دارت طيا إلا ما وكان إلا ما وكان يتزلنا دي درهم إلا ما وكان يتزلنا دي درهم الحرزينا حقا ناس لا ياكي غان الناس إلا كراين الناس نفقط ظريف نغ الحرملة التوكانيك دوراسي يجوغان راسي الجيغان إلا ما وكان يتزلنا دي درهم الحرزينا حقا ناس لا ياسي غان لا ياكي غان طير قوتنت طيب أنا اسم مقارن قدار الريحة مقارن قدار الريحة كاع ختي سورة غفوز. شوف شو تلا درا جلسني غير تميورت نفاتيد وانا يهضر الصراع اللي ندير الفيديو اللي درين تيقا مرض وليك راه لي الناس كاع سورة نغد كاع الزال غفوز ما راهش يسكرو الزال غاس بغيتو غفوز نتا إلا دارت السيركوي غاماس من الدماغ ما راهش يسكرو الزال غاس والو ولاني كاع تيميورين نفات نتيد رسخنت غماشي نليت نخف أنا خفنت إما الكوسات نت كانت الكوسيت قرن قدر لي حاجة أختي ولا الطلب خليني تهدر ولا الطلب غا كيقول توقرني ولا الطلب غا كيقول غاري غاكوري غاري ولا الطلب غا كيقول غاري غاكوري غير الفلوس مليون وكان يسوتول غير الحرز اللي ديت طلوح الطيارات راه تسوق البابور عما سوا ما كاين عاد غاكودها نكره السيسامنا. طياد والله بلا يسير لسي كيشيشيت نسالا سبوب وداين راه غير طلياط شكون نفدا أنه وداين خصك راني سكر درس نتصحون شكون سي تدمس الحديث اللي القرآن اللي من الصحراء قصة موسى دار سيدنا موسى فخر السحرة ساجدين فلازلنا القي ما بيمينك تلقف ما صنعوا لغاسينا الوقت قريت غتش إذا كرنا نبغي نقولو لي سكرنا يسحرن نسالاش سبوبو داين وراه غير طليات تيلي بيقوتن تيلي طياد الناس يعني شان الحرز السحر مقار يعني شان الحرز السحر مقار زراف رزيج الشيتن إراداس قنزوتا دلاحت طياد الناس ربما تتماضون تنوما توفيت إلا غورتا الجودي باينو سفرنا إزدي سال حرز نطلبها ولا تسكاربيات يما كلشي طبيب نكراسنا النشاط يقولن دارس تين دغيكا شكون اللي سميها نتا غاي اللي دار غير تورسخ غاي اللي لا نغمس لا سوسيتي نغد المجتمع نغد غمس نوفات يختاو جيوين نافتي غدا مدن يشقى أتسلنكيس أتتكيس سلحيلت يشقى أتتكيس دغيا غاكودا نيت لابد أي توبيس سمامنك يغيتفرك وفقان يميك أما باش أتسفرك تافقان سي تساروت وريم كاين كيفرك أشكو معنى قدام راكي تيني نتا أيلان أي يمزن أغراس اللي دوسن نتا وهو يخصيا أنسمقول سالعقل أدور نسمقول سول العاطفة دغاية متينين العاطفة أنسمقول سين الليتن مادام نسمقول سين الليتن تغوسل اللي زرغكا غير تماضون تنضل بربي السلامة الليلان إيقال مخزن تغويت سيس بكواسنا غنبدا إيقال مخزن تغويت قاد نتيكم أمين سرداتي في السمو الصابون فات توقوف ميغراتون غايا كلوت وريلي غايا كلوت أروغاسو التورغان أروغاسو التنين غادي قال كذوب ولا إني ما وليت ما نبغي يتسن وليت قال كذوب لو قلي غاشي لو حكرا غلاي اختاو جانس نغدي غير درنطا نغدي زراك ريان إلا شكون لا ما يكورتو قزري إلا درت لا تدوسي نغد المناعة يجهدن يزري كيسغان وتزري إلا
إلا ما رادوريك كليسني إلا ما يمرت إلا ما ينغى إلا ولا إني ميدن ورين هاد فرك ولا جو ماتين غير مسايلان هاد نطافات بنادم يسكوس يقمنا نخرنا يسفل دما مورا تسفل توالو يقما نخرنا ويا ولي مكاينة يسكر أيتي ولا نيتا تاكما نتي غاتني غتني غي هاتوريا غي دو طق تحتاجات غي تستين تاكما مناك قنصي صغي ادو تروشت ولا كي تروش ولا ديك جمعت شكون لا ما يسوال ريت كاينس رشاشة إذا مازال يخسر غيميك نستخدم ونلي مزيان كي غادي غير الكذوب هي كل تيميزار ومضى رانت اد خسرنت غماس نت دمسان سنت غلق اقتصاد نص نت تخسر هادو كيسمو لي فوغوميا ميدن بيدن تونس مساكنة غير ليس السنة من توانسة بيدن السبيطارات قن يعمر كلو غاني يعمر بالطفل إذا ما يقرا خصها غنسفيد ولا ويميك كيميك وفراك يميك وفراك ولاني غايهضو ربي ما يخلق غنشقد على الناس يقدر نشقد على يتما أي جزء الفيديوهات إلى غير وزال أرتي كليسيرني تنميرت.